علاج السعال الحاد والكحة بشكل نهائي يتطلب معرفة السبب الدقيق وراء السعال، لأن السعال ليس مرضاً بحد ذاته بل هو عرض لعدة حالات مرضية. السعال يمكن أن يكون ناتجاً عن التهابات، عدوى فيروسية أو بكتيرية، حساسية، أو حتى مشاكل صحية مزمنة مثل الربو. لذلك، لا يوجد علاج واحد يناسب الجميع. لكنني سأشرح لك الأسباب المختلفة للسعال، مع تقديم طرق علاج تفصيلية ومبنية على الأدلة العلمية مع أمثلة عملية يمكن أن تؤدي إلى نتائج سريعة وفعالة إذا تم تطبيقها بشكل صحيح. الأسباب الرئيسية للسعال الحاد: التهابات الجهاز التنفسي العلوي مثل البرد، الإنفلونزا. التهابات الحنجرة مثل التهاب الحنجرة أو اللوزتين. الحساسية مثل حمى القش أو تفاعل الجسم مع الغبار أو المواد الكيميائية. الربو. الالتهابات البكتيرية مثل التهاب الشعب الهوائية أو الالتهاب الرئوي. التدخين أو التلوث البيئي. الجزر المعدي المريئي كارد أو ارتجاع الحمض. علاج السعال الحاد والكحة. عند التعامل مع السعال الحاد، الهدف هو تقليل الالتهابات والتهيج، وكذلك تسريع عملية الشفاء. سأشرح لك الأساليب التي تعتمد على العلم مع أمثلة عملية. 1. علاج السعال الناتج عن التهابات الجهاز التنفسي العلوي. البرد والإنفلونزا. في حالة نزلات البرد أو الإنفلونزا، السعال يكون ناتجاً عن التهابات في الحلق أو المجاري التنفسية. يمكن علاج هذا النوع من السعال باستخدام العلاجات التي تساعد على تخفيف الأعراض والشفاء السريع. العسل والليمون. العسل له خصائص مضادة للبكتيريا ومهدئة للحلق، بينما الليمون يحتوي على فيتامين سي الذي يعزز جهاز المناعة. الدراسات أظهرت أن العسل يمكن أن يقلل من السعال في الليل بشكل فعال. كيفية استخدامه: المكونات: ملعقة من العسل، يفضل عسل طبيعي، زائد عصير نصف ليمونة زائد ماء دافئ. طريقة التحضير: امزج المكونات في كوب ماء دافئ، واشربه 2 إلى 3 مرات يومياً. النتائج: هذه الطريقة تخفف من التهيج الحلق وتقلل من السعال خاصة في الليل. دراسة علمية. دراسة نشرت في جامعة في عام 2006 أظهرت أن العسل يمكن أن يكون أكثر فعالية من بعض أدوية السعال التجارية في تخفيف السعال. 2. البخار واستنشاق الزيوت العطرية. البخار يعد من أفضل العلاجات الطبيعية لتخفيف السعال، لأنه يساعد في ترطيب الحلق وفتح الشعب الهوائية. البخار: استنشاق بخار الماء الساخن يساعد على تهدئة الحلق الملتهب، بينما يساعد في تنظيف المجاري التنفسية. كيفية استخدامه: اغلي ماء في وعاء، ثم ضع رأسك فوقه وغطه بمنشفة بحيث يتمكن البخار من الوصول إلى أنفك وحلقك. يمكنك إضافة زيت الكافور أو زيت النعناع في الماء لتعزيز التأثير المهدئ. النتائج: يساهم في فتح المسالك الهوائية وتخفيف السعال الجاف. الزيوت العطرية: إضافة زيت الكافور أو زيت النعناع إلى البخار يساعد في تخفيف الالتهاب. دراسة علمية. أظهرت دراسة في Journal of Ethnopharmacology أن الزيوت العطرية مثل زيت النعناع لها تأثيرات موسعة للشعب الهوائية. يمكن أن تساعد في تقليل السعال. 3. مضادات السعال والطاردات. في حالات السعال المستمر، يمكن استخدام أدوية طاردة للبلغم أو مضادة للسعال حسب النوع، جف أو مع بلغم. الطاردات مثل الجويفينيسين يساعد على تقليل كثافة البلغم مما يسهل إخراجه. مضادات السعال مثل ديكستروميثورفان يخفف السعال الجاف عن طريق تثبيط النشاط العصبي المسؤول عن السعال. النتائج: يمكن أن تكون هذه الأدوية فعالة جدا في تخفيف السعال، لكن يجب استشارة الطبيب قبل استخدامها لتحديد النوع المناسب لك. 4. الغرغرة بالماء والملح. الغرغرة بماء دافئ يحتوي على ملح هي طريقة قديمة ولكن فعالة لتهدئة التهاب الحلق. الملح يساعد في قتل البكتيريا المسببة للعدوى ويقلل من التورم. المكونات: نصف ملعقة من الملح زائد كوب من الماء الدافئ. طريقة التحضير: امزج الملح في الماء، وقم بالغرغرة به لمدة 30 ثانية ثم ابصقه. النتائج:
هذه الطريقة تساعد في تقليل الالتهابات وتخفف من الألم والحكة. دراسة علمية. في دراسة نشرت في The American Journal of Preventive Medicine أظهرت أن الغرغرة بالماء والملح يمكن أن تساعد في تقليل التهاب الحلق بشكل كبير. 5. العلاج بالأعشاب. بعض الأعشاب مثل الزنجبيل والميرمية والنعناع تعتبر فعالة في علاج السعال الحاد. الزنجبيل. يحتوي الزنجبيل على مركبات مضادة للبكتيريا ومضادة للالتهابات. يعمل الزنجبيل على تقليل التهيج في الحلق ويساعد في تهدئة السعال.